السلام عليكم اخواني واخواتي. متبع بانتباه الاحداث ديال فرنسا وداك الشيء اللي وقع للولد الساهل لاصول جزائرية من طرف البوليس، ونايضه احتجاجات في فرنسا كاملة اليوم، في باري، في مارسيل، في ليون، في كاع المدن الفرنسية الكبار نايضه فيهم احتجاجات. الملايين الناس خارجه الشوارع كتحتج ضد العنف اللي ممارس من طرف بعض البوليس، انا ما تنعممش، كيمارسوه يعني على الشعب. وهذه una forza popolare francese خارجه للشارع، واكثريتهم كاينين الجالية العربية المسلمه، وكاينه الجالية الافريقيه، وكاينه الجالية ديال اوروبا ديال l'Est، وكاينين فرنساويين ذو اصول فرنسيين 100% خارجين يحتجوا ضد العنف ديال البوليس ضد الشعب. اللي ما عجبنيش في هادشي كله هو الجزائرية والصفحات الجزائرية والاعلام الجزائري كيقول بان الملايين ديال الناس اللي خارجين في الشوارع تيحتجوهم جالية جزائرية. هذا كذب وكذوب، افتراض ونصب، وما بغيتوش تحيدوا منكم هذه القاعدة هذه. مالكم كتنكروا الخير؟ مالكم كتنكروا الخير؟ ثم كاينين توانسة، كاينين مصريين، كاينين مغاربه، والجاليه المغربية كبر من الجالية الجزائرية و strutturata على الجالية الجزائرية في فرنسا وفي اوروبا كاملة وفي Nord Africa، strutturati على الجزائر. allora ما تبقاوش تكذبوا، ما تبقاوش تنصبوا كل حاجة تسيسوها وتبغيو تردوها قضيه. هذا النصب الاعلامي خاصو ينتهي، خاصو يتقام له حد، وخاص الشعب الجزائري يفيق ويولي يعني يرتع هاد الناس هادو. كنتكلموا على الصفحات المرتزقة الجزائرية والاعلام الجزائري ديال النظام الجزائري. انا هنا ما كنتكلم ماشي هنا ضد الشعب الجزائري، ضد اخوان ديالنا المسلمين الجزائريين الراشدين الثابتين المتوازنين اللي عندهم حكمه وعندهم ادراك وتيفهموا اشنو تنقول. يعني هنا ما تنعايرش انا الجزائريين ولا كنشتم ولا كنرد، ولكن خاصو يحيد هاد الكذوب. هذيك راه ماشي جالية جزائرية، تما كاين الجالية العربية المسلمة، كاين l'Europe de l'Est، كاينين توانسة، كاين سنغاليين وافارقه، وكاينين مغاربة، وكاينين جزائريين كيحتجوا. يعني ما تبقاوش تكذبوا وما تبقاوش تنكروا الخير. ملي تيوقف معاكم واحد داك ماشي تنكروه، ديروا الراية تاع الجزائر في الفيديو هادي وداو ديوزوا لي نفس داكشي السياسي اللي ما عنده علاقة بهاد la causa nobile اللي نايدين هاد الناس تيناضلوا من اجلها. بركة من الكذوب، وراه ما تيتسوق لكم حتى واحد، راه عاد نتوما اللي كتشربوا كذوبكم، راه كنشربوش حنايا. يعني بركة من الكذوب. الصفحات المرتزقة الجزائرية بركة ما تكذبوا على الناس، حيت هذاك الناس اللي خارجين، الملايين اللي خارجين اليوم تيحتجوا، هم ليسوا جزائريين فقط، بل العالم كامل ضد العنف ديال البوليس.